المورال دي اللحظة اللي هتقفي فيها على المسرح وهتقولي للناس حاجة من قلبك بمنتهى الصدق. موافقة؟ أوكي. تتفضلي على المسرح. الله على جمال المكان. بشكر كل الناس وكل الظروف اللي خلتني أقف على مسرح جميل زي ده وعريق زي ده. وعايزة أقول لكم آخر حاجة هتبقى أغنية لداليدا. Moi je veux mourir sur scène devant les projecteurs. Moi je veux mourir sur scène le cœur ouvert tout en couleur. Thank you.